السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو نتوما على خير واموركم تكون مزيانه. فيديو جديد كيف ديما وموديلات جداد ديال الكوفرليات. بالنسبة للناس اللي بغات تقضى، الناس اللي مهتمة، الناس اللي كتبغي تاخذ بالجملة، الناس اللي كتبغي تاخذ بياسه. المحل كاين في الدار البيضاء، في درب السلطان بالضبط، في en face مع lycée الخوارزمي. سولوا على درب السلطان. الناس اللي بعيده، الناس اللي خارج كازا، يجيو مثلا هبطوا في المحطة ديال ولاد زيان، يسولوا على كراج علال ولا ياخذوا طاكسي تاع الكراج علال، ومن بعد يسولوا على lycée الخوارزمي. هذا المحل راه en face مع lycée خوارزمي، حدا قصاريه ديال ساره. الدري سميتو حمزه، سيروا تواصلوا معاه. راه الكوفرليات زوينين. شوفوا معايا هذا الاحمر، جبت لكم جوج ديال الشكالات. كاين هذا في ال gris، كاين الشكل هذا وكاين شكل واحد اخر، انتم غادي تشوفوه. كاين الاحمر، شوفوا شحال زوين، شوفوا ال gris، الوانات فيهم واعرين صراحه، فيهم ديك الطبعة زوينة بالباج من الوسط، لوينات غزالين. المهم نوريهم لكم كاملين. المهم هذاك هو العنوان اللي قلت لكم، en face مع lycée الخوارزمي، حداها قصريه ساره، مركب ساره. صافي، سيروا عند الدري وقولوا ليه من طرف شان بيغيزو شانيل، من طرف غزلان. صافي، وتقداو عندو السلعة. بالنسبة لهاد الكوفرليات، العبار ديالهم بالنسبة لل couvre-lit 2 على 10 و2 على 30. هذا هو العبار ديال ال couvre-lit، 2 على 10 على 2 على 30، يعني كبير غليظ. شوفوا هذا هو الموديل الاخر اللي حاولت نجيب لكم. شوفوا الموديل الثاني، غلاضين وكبارين، يعني تغطي بهم الا بغيتي، وفي نفس الوقت الا بغيتي تفرشيهم من الناموسيه، والشكالات زوينين. وبالنسبة la qualité حتى هي زوينه. حتى المخاد كيف ما كتشوفوا راهم كبار، جوج ديال المخاد. العبار ديالهم 50 في العرض و70 في الطول سنتيم، يعني هذا هو العبارات ديالهم. couvre-lit هذا هو العبار ديالو، 2 على 10 و2 على 30. والعبارات ديال المخدات بجوج 50 على 70 سنتيم. كيف ما كتشوفوا معايا، موديلات زوينين، لوينات زوينين. كنحاول نصور لكم الموديلات اللي عجبوني، وان شاء الله نمشي للمحل عنده وغندير لكم جولة وتشوفوا داكشي en direct، حيت كيف ما كنقول لكم التصاور ما كيعطوش حق الحاجه. شوفوا معايا هذا اللون حتى هو زوين بزاف، هذا اللون قرونه كيف كنقولوا، دم الغزال قرونه. اللون حتى هو زوين معاه الباج. شوفوا الشكل فن، وحتى الاثمنه، بالنسبة للاثمنه مناسبه. الناس اللي كتقدى بالجملة ما 500 درهم ما 700 درهم، ما ثمن مناسب، يعني اللي على قدو ياخذ. وهذا وحتى الا بغات تشريه لشي حد cadeau ولا هذا، كيف كنقول لكم ديما، بغيتي شي حد عزيز عليك تهلا فيه، علاش لا؟ كوفرليات راهم فنين، la qualité زوينه، صبن ورد، الوينات غزالين. المهم ما نطولش عليكم. بالنسبة للثمن ديال هاد السلعه، الثمن هو 320 درهم. ثمن الناس اللي كتقدى بالجمله، الثمن هو 320 درهم الوحده. هانتوما شوفوا معايا الالوان، هذه في ال marron، نجيب لكم الكرونه، ال marron، ال gris، الوان اللي زوينه. شوفوا معايا هذا ال marron حتى هو شحال زوين. هذا ال marron فيه الابيض، عنده شكالات زوينين. مازال نحط لكم ان شاء الله فيديوهات ديال ال mantes اللي هما رقاق وديال الخوامي ان شاء الله. المهم تسناو الفيديوهات اللي غادي نحط لكم في القناه. خاصني نلقى غير شي وقيت باش نحط لكم فيديوهات من هذا النوع اللي كتستافدوا منهم وكيستافدوا منهم الناس اللي هما بعاد، يعني ماشي من كازا، وتا من كازا ممكن يستافدوا. ممكن الواحد ياخذ السلعة وهذا غير يشوف، يصور مثلا، يوري للناس الا بغاو شي حاجة ولا هذا عادي يتقداو. ممكن كل واحد وطريقته في الخدمه، كل واحد وكيفاش كيجيري راسو. كيف ما قلت لكم، كل واحد وكيفاش كيتصرف، يعني كل واحد. ولكن الناس اللي بعاد بالعكس راه كيشوفوا الفيديوهات بحال هكا، كياخذوا فكره، كيعرفوا السلعة اللي كاينه، كيعرفوا الالوان اللي كاينين. شوفوا الكحل شحال زوين حتى هو، فيه الباج الوسط، ديك الطبعة زوينة في الوسط في الباج. اسمحوا لي كاين صداع. المهم الوان اللي زوينه. شوفوا الكحل حتى هو. شوفوا ال couvre-lit شحال كبير وكيعطي واحد اللون اللي زوين. كل واحد كياخذ اللون اللي بغا على حسب الناس شنو طلبوا ليه، ولا هو شنو بغى يفرش محالو على حسب الصباغه اللي عنده في البيت. بيت ضاوي، البيت مظلم، الوان مفتوحه، الوان مغلوقه، كل واحد كياخذ داكشي على حساب هو والذوق ديالو. كيف ما قلت لكم الناس اللي كتبغي تقدى بالجملة وهذا، هذه هي الفرصه. يعني تيشوفوا في الفيديو، كيتفرجوا، كيشوفوا الموديلات، كيعرفوا العبارات، كيعرفوا الثمن، كيعرفوا المحل. كنحط لكم الدري الرقم ديالو كتواصلوا معاه، كيعرفوا السلعة اللي كاينه، يعني ما كيضربوش تماره على والو، يعني انسان بعيد وهذا. انسان بعيد وهذا الله يكون في العوان. شوفوا معايا الزرق شحال زوين، الزرق غزال صراحة. احسن واحد انا عجبني صراحة هو اللون الزرق. اللون الزرق شي حاجة اللي فنه بزاف، bleu marine. شوفوا معايا التفريشه كيفاش جات فنه غزاله. كيف ما قلت لكم انسان اللي هو بعيد كيشوف بحال هكا وكيتواصل مع الدري صافي وكيمشي كيتوكل على الله، يقدر كاع يصيفط ليه، حيت هو راه كيصيفط للمدن الدري اللي هذا كيصيفط السلعة للمدن الاخرى. يعني تواصلوا معاه، نحط لكم الرقم. ما كنبغيش نحط لكم الرقم هنا، راكم عارفين كاين اللي كيكون كيبرزط وهذا. اللهم في الانستغرام اللي بغى يتواصل معايا نعطيه الرقم ديال الدري ويتواصل معاه ويتوكل على سيدي ربي، علاش لا. شوفوا معايا الاشكال اللي جبت لكم صراحة زوينين، وشوفوا حتى هذا ال marron كيفاش داير. ولكن الزرق انا بالي احسن واحد، انا عجبني الزرق، كل واحد اللي كيبغي. شوفوا معايا ال marron حتى هو زوين بزاف، لون مفتوح. نعاود نقول لكم العبار ديال هاد السلعة، العبار 2 على 10 على 2 على 30، الكبيرة المخاد 50 على 70، مخاد كبار حتى هما. الوينات راه بلا ما نهضر راكم شفتوا كل وحده والشكل ديالها وكل وحده واللون ديالها، كلهم زوينين. وبالنسبة للثمن هو 320 درهم بالنسبة للناس اللي كتقدى بالجملة. ما هي 700، ما هي 500، ما هي والشكل راكم شفتوهم كاملين صراحة زوينين، فنين، الوان غزاله. ما عرفتش واش باقي شي لون اخر ولا لا، انا غادا نشوف يمكن باقي شي واحد. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم. حاول باقي واحد اللون، باقي لون خضر. شوفوا معايا شحال زوين، شو الخضر شحال زوين، الخضر حتى هو فن صراحة. كلهم زوينين واثمنه مناسبة. اللي بغات تقدى لمحلها، اللي بغات تقدى بالجملة، مرحبا بكم كاملين. نحط لكم العنوان ديال الدري ونحط لكم حتى الرقم الهاتف اللي بغاة يتواصل معايا. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، تسناوني ان شاء الله فيديوهات جديدة، سلعه جديدة، موديلات جداد، في اي حاجة، فيديوهات جداد، لوغات جداد. واللي كيشوف القناة ديالي لاول مرة يشترك فيها، علاش لا. ما غاديش نطول عليكم.